Donc la dernière fois on a commencé le cours ديال XML. بدينا الكور ديال XML وبغيتكم تضبطوه لان XML est très important ويستغل في مجموعه الامور وغتبقاو تشوفوه في بزاف البلايص. او موا بالنسبه لكم نتوما تي دي ام غتشوفوه في العام الجاي في جوج ديال لي موديول من اهم لي موديول. غتشوفوه في الموديول ديال بي اش بي وغتشوفوه في الموديول ديال الموبايل. يعني باش تصاوبوا دي زابليكاسيون موبايل غادي تلقاو تما ان الديزاين كيتكتب اصلا بالاكس ام ال، وكذلك في البي اش بي. يعني الكماله ديال هذا الشيء فاش غتخدموا لي سيت ويب ديالكم ديناميك بالبي اش بي وبلي فريم ورك ديالو غتلقاو راسكم خصكم تعرفوا شنو هو الاكس ام ال وجيزن اكسيتيرا من غير امور اخرى. دونك حنايا في الجزء الاول اللي غادي تلقاو الفيديو ديالو مسجل علاش شنو هو هذا الاكس ام ال. هنا طرقنا لكيفاش كيتكتب الاكس ام ال فيشي اكس ام ال، اشنا هو لي زافونتاج ديالو، كيفاش كيتكتب. وقلنا بان ان دوكيمون اكس ام ال راه كيتسوفغاردا بوين اكس ام ال وكتكون فيه السطر الاول كيتسمى برولوج وكيكون فيه ما تبقى كيتسمى كور. لو كور ديالو كيخاص تكون فيه واحد لا بروميير باليز اللي تفتحات هي اخر باليز تسدات، هذيك هي اللي كتسمى روت اليمنت اولا اللي كنسميوها حنا ليليمون غاسين. ضروري تكون عندنا فاش كيكون لو دوكيمون ديالنا اكس ام ال مكتوب سانتاكسيكمون كوريكت، يعني مكتوب صحيح كتابه، يعني تبع هادشي اللي قرينا تاع ان الاكولاد خاصها هاد الباليز كنديرو انفيريور وكنكتبو ضروري نسدوها. الباليز اللي تحلات الاخرى هي الاولى كتسد. مجموعه الامور الباليز كي سميتها في لوفرتور كي سميتها في يعني في الفيرميتور داكشي كله شفناه في الفيديو السابق ولا في الكور السابق. دونك تما الا تبعنا يعني الكتابه الصحيحه فاحنا قلنا كنقولوا بان لو دوكيمون ديالنا الي كوا الي بيان فورمي. سي بون لو دوكيمون قلنا كيكون بيان فورمي. فوالا وشفنا كيفاش خليت لكم هاد جوج ديال التمارين هادو تاع كيفاش تكريو واحد لو فيشي اكس ام ال من هاد لا كيستيون. يعني تعطى لي واحد المشكل وقالوا لي كريو واحد لو فيشي اكس ام ال كيفاش نصاوبو. عاوتاني بدلوا لي الصيغه ديال المشكل وقالوا لي عاود صايب دوكيمون اكس ام ال اخر اللي كيجاوب هاد المره على هاد الصيغه واحده اخرى. دونك نورمالمون الجواب ديال هاد ليكزرسيس الثاني غادي نحتاجو فيه اننا ندخلو لي زاتريبيو. وحنا شفنا بان دوكيمون اكس ام ال فيه لي باليز وفيه لي زاتريبيو وفيه لا بارتي اونتيتي اكسيتيرا. فوالا دونك جيسبر كو نتوما تكونوا صوتوا هاد لي دو زيكزرسيس وصيفطوهم ليا وانا من بعد جو في بارطاجي افيك فو لا سوليسيون ديالو. اوجوردي غادي ندوزو لحاجه واحده اخرى اللي هي لا فاليداسيون ديال دوكيمون اكس ام ال. دونك المره الاولى او لا ليتاب 1 باش تجي تقرا اكس ام ال تيخصك تقول هاد لو دوكيمون واش هو بيان فورمي ولا لا، يعني واش مكتوب مزيان ولا لا. سانتاكسيكمون ان دوكيمون اكس ام ال doit être bien formé, c'est-à-dire on peut le parser pour en extraire l'arbre correspondant. هادشي حنا شفناه قلنا فاش تنديرو واحد لو دوكيمون اكس ام ال مكتوب ما جوسه مهم ان دوكيمون اكس ام ال اللي كيكون مكتوب صحيح يعني الى بيان فورمي. بحال دابا هذا فاش كندير لي كونترول اس كنسوفغاردي دوكيمون صحيح ها هو فيه البرولوج فيه ليليمون راسين فيه دي باليز ونسدو ليليمون راسين في الاخر شنو سميتو تي. فاش كنحلوه باي اوتي كيقدر يبارزيه مثلا اي نافيغاتور فهو عنده واحد البارزر يعني داخل فيه اللي كيفيريفي لينا دوكيمون اكس ام ال واش مكتوب مزيان ولا لا. فالدوكيمون الا كان بيان فورمي كتلقاه بانه كيولي يقرا على شكل اربغ. شفتوها شكل اربغ ديال لي زيليمون، يعني كيبان لك ليليمون داكشي اللي داخل لي زونفون ديالو جايين هكا شويه لاسباس عاد كيبانوا اكسيتيرا بحال شكل الشجره فاش كتسد بحال هكا سي بون. دونك هذا هو دوكيمون بيان فورمي مكتوب مزيان. هادشي حنا شفناه. Donc, oui, mais un document XML n'est pas en général, n'est en général pas un arbre arbitraire. يعني ماشيش غير كنجي انا وندير اللي بغيت فيه يكون arbre والسلام كيما بحال دابا هكا جيت انا ودرت نوت كنبغي انا بغيت نحط دو هنا نحطها بغيت نقلب يعني داكشي arbitraire اعتباط كتجي وتتحطو.
Non. Normalement, il encode une donnée structurée d'un langage particulier. في الغالب فهو كيكون عنده واحد structure، واحد الشكل، يعني هو يسجل الدوكيمون اكس ام ال حنا حاطينه باش كنسجلوا فيه شي معلومات منظمه بواحد الطريقه، يعني ما كنجيوش خصو غير يكون محلول مكتوب يعني بيان فورمي وصافي، مي خصو يكون بيان ستركتوري. دونك اكزامبل ان اربر HTML، يعني الا جينا نكتبوا حنا ل HTML نقدروا نشوفوه لو دوكيمون اللي مكتوب HTML نقدروا نشوفوه كدوكيمون XML، نقدر نحطو كدوكيمون XML عادي ياك. الا شفناه شفتو في الشوفه كدوكيمون XML فغنقول بانه هو توجور كيكون عنده ليليمون راسين ديالو هي هذيك HTML، و ابري ضروري كنلقاو واحد الباليز هيد فين كنحطو توت لا بارتي ديال لونطيت، وباليز وحده بادي فين كنحطو لا بارتي اللي غتبان لينا في لاباج ويب ديالنا. سيتادير عندنا واحد ستركتوراسيون، ما كنسبقش انا مثلا بادي عاد ندير هاد، نو ما كنديرش هاد الخدمه، ما كنديرش جوج ديال بادي، ما كنديرش 6 ديال هاد، راه حتى الا درتها غدوز دابا عندي في بيان فورمي عادي، ولكن ما عندها حتى معنى لانها ماشي هذاك هو الهدف. عندنا واحد لا ستركتوراسيون كي خاصنا نسويفيوها، يعني سكون ابل اون غرامير. دونك il s'agit de la grammaire ou du schéma du langage XHTML ولا HTML5 ولا اخر فيرسيون خدمنا بها. c'est-à-dire donc en général من غير اننا نسولو في ان دوكيمون واش هو الي بيان فورمي ولا لا، يعني سينتاكسيكمون كوريكت، كي خاصنا نسولو عليه اوسي واش الي فاليد. اش كيعني الي فاليد؟ يعني يسوي واحد لا غرامير دوني، تعطات ليه واحد مجموعه القواعد واش كيطبقهم ولا ما كيطبقهمش. فوالا دونك ان شيما ديكري دونك ان فوكابولير اللي هو انصامبل ديال لي باليز اي لي اتريبيو. بحال كنجيو هنا نقولوا غتكون عندي باليز ليفر، باليز تيتر، باليز بري، اوتور، كنختاروا حنا لي باليز اللي عندنا اللي غيأديو الهدف ديالهم. ولكن بوحدها لا تكفي، بوحدها هي ليطاب اللي درنا المره اللي فاتت تاع نكتبوهم مزيان باش يكون لو دوكيمون بيان فورمي. aujourd'hui غنزيدو انه يكون مكتوب مزيان، وي بغيناها، مي هاد المره بغينا يكون عنده واحد لا ستركتور، يعني comment les choses sont agencées les unes aux autres او لا ليارشيزاسيون دي دوني، يعني الطريقه حنا اللي بغينا نخدموا بها. بحال كي قلت لكم دابا في لاج تي ام ال مثلا ما كنديروش جوج ديال لي بادي، ما كنسبقوش بادي على هاد، مجموعه القواعد تطبق وتحترم. فاحنا دابا الا غنشوفوا بصفه عامه ان دوكيمون اكس ام ال، فالدوكيمون اكس ام ال بيان سور في هاد الجهه برا هاد الابيض غندويو على دوكيمون اكس ام ال اللي غلط مكتوب خاطئ، دونك هو ني با بيان فورمي، هذاك ما كندويوش عليه. المرحله الاولى هي داك الدوكيمون اللي كتبناه خاطئ كنحاولوا نديروه يكون بيان فورمي، يعني نصحوا الاخطاء ديالو سانتاكسيك، الا كان شي حاجه غلط سانتاكسيكمون نصحوها تيولي عندي ان دوكيمون بيان فورمي كما درنا المره اللي فاتت. parmi هذوك لي دوكيمون بيان فورمي كاينين دي دوكيمون كي نو سون با فاليد. داكشي علاش دابا فاليد جات وسط، جات جزء من بيان فورمي. يعني يقدر يكون عندي ان دوكيمون اكس ام ال اللي هو بيان فورمي وماشي فاليد. علاش ماشي فاليد؟ ما كيسويفيش شي ريغل انا قلت ليه ضروري تحترمها، ما سويفاهاش، فانا غنقول بانه ني با فاليد. باش يكون فاليد غيدخل لهاد المجموعه الزرقاء هذه. دونك كما كتشوفوا هاد المجموعه الزرقاء جات في وسط الكري، ستادير كو ديجا باش نقولوا على دوكيمون اكس ام ال فاليد فخصو اولا يكون بيان فورمي، عاد خاصو الشرط دابا الثاني اللي ما دويناش عليه المره اللي فاتت وغندوي عليه اليوم، خاصو يكون il respecte les règles ديال الجرامير. يعني الا كانوا دي ريغل مكتوبين خاصو هو يحترمهم. لوبجيكتيف حنا اليوم هو اننا حنا اللي كنكتبوا ليه لي ريغل، لان حنا قلنا بان الاكسامل عطينا يعني لا ما اننا حنا اللي كنخدموا كما كنكتبوا لي باليز، نقدروا حنا اللي نتشرطوا عليه، حنا اللي نقولوا بغينا كذا وما بغيناش كذا. سي بون كنكتبوا الشروط وكنشوفوا الدوكيمون ديالنا واش سويفا هذوك الشروط ولا لا. فهمنا انه فاش يكون عندي دوكيمون اكس ام ال غنبدا انا نفيريفي انه مكتوب مزيان باش يولي ليا بيان فورمي. من ورا ما نكتبو مزيان، يعني فاش ندوزو مثلا شي نافيغاتور يتافيش عليا عادي كشكل اربغ غنفهم انه الى بيان فورمي. ديك الساعه ندوز المرحله الثانيه تاع نفيريفي واش عندي دي ريغل. بحال المره اللي فاتت حنا اصلا ما كانوش عندنا دي ريغل، دونك غنفيريفي واش عندي دي ريغل. الا عندي غنشوف هذاك لو دوكيمون واش كيحترم هذوك لي ريغل ولا لا. فالا احترم هذوك لي ريغل غيتسمى هذاك لو دوكيمون الي فاليد.
اون فوا لو دوكيمون كنقول عليه فاليد، فما نحتاجش نقول ليه لي بيان فورمي، صافي هي داخله فيه فاليد، راه اصلا بيان فورمي، وتزاد عليه انه طبق واحترم لي ريغل. الا ما احترمش هذوك لي ريغل فغنقول انه الى بيان فورمي مي ني با فاليد. دونك حنا عندنا ثلاثه الانواع ديال لي دوكيمون. كاين عندنا الدوكيمون اللي في هذه الجهه البيضاء اللي هو دوكيمون اكس ام ال كي ني با بيان فورمي، اصلا مكتوب غلط. كاين عندنا اللي هنايا في هاد لا بارتي غري بوحدها، هذا دوكيمون اكس ام ال بيان فورمي، مكتوب مزيان كتابه مزيان. كاين عندنا النوع اللي بغينا نوصلوا ليه هو اننا نصاوبوا ان دوكيمون اللي في هذا النوع الزرق، دوكيمون اكس ام ال فاليد. Bien sûr, valide, راه قلنا bien formé. Très bien. Pour décrire la structure d'un document XML, on peut utiliser les DTD ou les schémas. Donc, حنا باش نبداو نكتبوا les règles اللي خاص واحد document XML يسويفيهم، هاد لي ريغل هادو كنقدروا نكتبوهم بجوج طرق. هاد جوج طرق عندكم في الكور ديالكم ان شاء الله، غادي نشوفوهم بجوج. غير هي بالنسبه للدي تي دي ساهلين، غنشوفوهم في حصه واحده، ماشي زعما هما بجوج ساهلين، غير الدي تي دي زعما حتى صغار ما فيهمش كتير بزاف الامور. دونك الدي تي دي اللي هي الطريقه الاولى باش نكتبوا لي ريغل ديال الدوكيمون ديالنا ونفيريفي واش فاليد ولا لا، غنشوفوها اليوم في هذه الحصه ان شاء الله. ومن بعد غنبداو لا بارتي ديال لي شيما. يعني من دابا نتوما تقدروا تعرفوا بان لي شيما اكس ام ال الدور ديالهم هو لا فاليداسيون ديال لي دوكيومون اكس ام ال، بحال نفس الدور ديال الدي تي دي، غير جوج طرق مختلفه. الدي تي دي هي الطريقه الاقدم وعندها لي زافونتاج ديالها، وكاينين دي زانكونفينيون اللي داكشي باش جاو داروا هاد الاكس اس دي اللي حاولت تغلب على يعني لي زانكونفينيون ديال الدي تي دي. سي بون.